الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من حمده ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من حمده ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمر ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين ادعوا ربكم تضرعا وخفيا إنه لا يحب المعتدين ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين إن رحمة الله قريب من المحسنين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإلهكم إله واحد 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 لا إله إلا هو الرحمن الرحيم اللهم ابتل كل سحر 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 اللهم ابتل كل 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 سحر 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 اللهم ابتل كل سحر اللهم ابتل كل سحر كتبوا دفنوا اللهم ابتل كل عين آئن اللهم ابتل عليك اليهود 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 اللهم ابتل عليك اليهود والنصارى اللهم ابتل عليك اليهود والنصارى
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من حمده ونفقه ونفسه إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا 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 ويسلبوا أن يقتلوا ويسلبوا أن يقتلوا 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 ويسلبوا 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 أن يقتلوا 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 ويسلبوا أن يقتلوا ويسلبوا أن يقتلوا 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 يسلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم. أخرج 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 أخي بإذن الله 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 أخرج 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 عدو الله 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 أخرج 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 निकलो शाबाश खाली करो जिस्म निकलो निकलो أخرج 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 أعوذكم بكلمات الله التامات الله التي لا يجاوزهن برا ولا فاجرا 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 من شر ما خلق وزرع وبرع من شر ما خلق وزرع وبرع من شر ما
ما خلق وزرع وبرع من شر ما خلق وزرع وبرع من شر ما خلق من شر ما خلق من شر ما خلق وزرع وبرع من شر ما خلق وزرع وبرع من شر ما خلق وزرع وبرع ومن شر ما ينزل من السماء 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 ومن شر ما يعرج فيها ما يعرج ما يعرج ما يعرج ما يعرج ما يعرج ما يعرج من شر ما خلق وزرع وبرع ومن شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعج فيها ومن شر ما يعج فيها ومن شر ما ذرى في الأرض ومن شر ما يخرج منها ومن شر فتن الليل والنهار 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 ومن شر طوارق الليل إلا تاركا يترك بخير يا رحمن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من حمده ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر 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 يعلمون الناس السحر. وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من حمده ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر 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 إن الله سيبطله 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 إن الله سيبطله
إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله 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 क्यों पकड़ा इसको हैं भेजा किसी ने खुद आए हैं भेजा किसी ने खुद आए हैं कितनी देर से पकड़ा इसको छोड़ना नहीं छोड़ना निकलो फिर इसके जिस्म से निकलो शाबाश सारे खाली करो जिस्म इसका निकलो सारे निकलो पूरे जिस्म से असरात खत्म करो इसके इन्नल्लाह सयुबतिलु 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 उखरिज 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 उखरिजात बुल्ला उखरिजात बुल्ला उखरिजात बुल्ला उखरिजात बुल्ला उखरिजात बुल्ला उखरिजात बुल्ला उखरिज बिदनिल्लाह उखरिबिदनिल्लाह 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 उखरिज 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 उखरिजात बुल्ला उखरिजात बुल्ला उखरिजात बुल्ला उखरिजात बुल्ला आद बुल्ला आद बुल्ला आद बुल्ला उखरिजात बुल्ला उखरिजात बुल्ला उखरिजात बुल्ला
اخرج عدو الله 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 اخرج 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 عدو الله اخرج عدو الله عدو الله عدو الله اخرج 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 عدو الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من حمده ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. والق ما في يمينك تلقف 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 تلقف. والق ما في يمينك تلقف والق ما في يمينك تلقف ما صنعوا تلقف ما صنعوا تلقف ما صنعوا تلقف ما صنعوا تلقف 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 ما صنعوه تلقف ما صنعوه تلقف ما صنعوه. إنما صنعوا كيد ساحر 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 كيد ساحر. إنما صنعوا كيد ساحر إنما صنعوا كيد ساحر إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى ولا يفلح الساحر حيث أتى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقل جاء الحق وزهق الباطل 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 إن الباطل كان زهوقا إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء
وننزل من القرآن ما هو شفاء وننزل من القرآن ما هو شفاء وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.